اهلا وسهلا بكم الناس الكل في حلقه جديده من اوتو بلس. موجودين اليوم في سوسه وين باش نجربوا السانغيونغ ريكستون. الوغ الريكستون هو اول 4x4 كوريان اللي وصل في السوق التونسيه في الالفينات. نقدم لكم اليوم سا ديرنيير فيرسيون ان اس يو في اوت جام دو لوكس باش نجربوه هوني في القنطاويه. ما قبل هذا الكل سومير. في حلقة اليوم من أوتو بلس باش تتابعوا اللانسمون تاع زوز كراب سونغيونغ الكوروندو والريكستون. بالفقرة الخاصة بالاكتواليتي أوتوموبيل في تونس نمشيو لسوسة وين ليكيب أوتو بلس كانت حاضرة في قلب الحدث. اللانسمون تاع زوز كراب سونغيونغ جدد الكوروندو والريكستون في الشوروم أوفيسيال متاع الماركة اللي تجينا من كوريا الجنوبية. الحدث هذا صار نهار الجمعة 19 جانفي 2018 بحضور لو بريزيدون اي فونداتور دو جروب حافظ الزويري ووالي سوسة عادل الشليوي وعدد من رجال الأعمال. On lance les deux dernières SUV de la marque sud-coréenne Sangyong sur le marché tunisien. Le premier SUV, c'est un SUV de catégorie C, le Corando qui revient avec un deep facelift qui touche le côté design, soit à l'intérieur ou à l'extérieur. Aux aides à un changement du côté motorisation où on passe à un moteur diesel 4 cylindres, un 2 litres 2 qui développe 181 chevaux. بالنسبة للموديل الثاني والريكسون le tout nouveau modèle, il est disponible en deux versions. Version diesel, elle est équipée d'un 4 cylindres diesel 2 litres 2 développant 181 chevaux accouplé d'une boîte de vitesse automatique de 6 rapports. Pour la deuxième version, c'est la version essence équipée d'un moteur 4 cylindres en 2 litres qui développe 224 chevaux accouplé à une boîte de vitesse aussi automatique de 6 rapports. Les deux modèles جدد باش يكونوا متوفرين في تونس سوسة صفاقس وجابس. الماركة سونغيونغ نجحت في أنها تفرض روحها في المارشي أوتوموبيل في تونس وهذا يرجع لجودة الخدمات اللي تقدمها لحرفائها واللي بيرفورمانس اللي يتميزوا بهم الكراب هذم. ما تفلتوش لي سيم تاع الاس يو في ريكستون حصريا في تونس مع صدري اسكندر. وصلنا دونك لليسي نتاعنا اليوم في اوتو بلس موديل سونيونغ اللي عندها جام كبيره دو اس يو في تيفولي اكس ال في كورندو. اليوم نقدموا لكم ان تو نوفو 4x4 في السوق التونسيه هو الريكستون. الوغ الريكستون موديل معروف، هذا الجيل الثاني كانوا وايد باش يجدوه خاطر الجيل الاول قاعد موجود في السوق اكثر من 10 سنين، صار فيه دي فيس ليفت، خرج اول الفينات ان 4x4 اوت جام دو لوكس. دايوغ اول اس يو في كوريان اللي يتباع في تونس، ما كانوش موجودين هونداي ولا كيا، واليوم عندنا موديل جديد 100%. فاس افون مخدومه برشا ايتاج، نلقاو الكالندر والافوي افيك ان اكليراج اليد، تحت منهم دي فار انتي برويار اليد، زاده دي بارك شوك بالكروماج، نفس البارك شوك من تالي نفس الفورمه بالكروماج. عندنا افوي مجبودين اكثر، ان 4x4 امبوزون كبير. في الموديل نتاعنا نلقاو دي جونت 20 بوز طوله 4 متر و85 سنتي، نفس الطول تقريبا مع البي ام دبليو اكس 5، 2 متر في العرض، والشيء هذا يتحس من الداخل. كما فهمتوا من برا الريكستون تحسن برشا بالمقارنه مع الموديل القديم. من الداخل زاده سياج ريغلاج الكتريك شوفون اي ا ميموار، كاميرا 360 دوغري، كونيكتيفيتي كار بلاي واندرويد في الاكران هذا الكبير 9.2 بوس، عنده لي زوبسيون الكل. ريكستون موجود دونك في تونس دون اون فينيسيون توت اوبسيون، واخر تكنولوجيا موجوده في وسط الكهرباء هذه. داخلاني ياسر شباب مفخم زاده. اذا ذكرنا المرسيدس ام ال بفورمه الكونسول سنترال، لي مرسيدس زاده بالكوير اللي مخدوم برشا ماتلاسي ياسر شباب. عندنا توا بانوراميك زاده اللي يزيد يضوي الداخلاني، واسع بالكونسول سنترال هذه العريضه، لا كودوار زاده اللي يخلي بلاصه لزوز ركاب القدامين. عندنا زاده ان اكليراج دامبيونس ياسر شباب، وبزير بذا في وسطها من قدام كيما ملتي.
اللي دونك نلقاو راحتنا بالكراسي فونتيلي et chauffant, climatisation, une prise 12 volts, un port USB زاده. عندنا كودوار اللي عريض برشا، عندنا دي بورت غوبلي ونجمو نتحكمو زاده في الانكلينيزون تاع الكراسي. Just one word to change my mind. موجودين دو موتوريزاسيون في الريكستون، واحدة اسانس 2 لتر اللي عندها 220 زيلة والاخرى ديزل اللي نجربوا فيها اليوم 2 لتر 2 عندها 180 زيلة 429 نيوتن متر دو كوبل باهي، ولازم منهم كهرباء كبيرة ورزينة وساعات ماذا بينا دايوغ أكثر قوة شوية. حاجة باهية موجودة معهم من بوات اوتوماتيك d'origine Mercedes, il est عندها 7 فيتيسات دو كاليتي هايلة et très performante. Un grand 4x4 كما قلت لكم نحسوا رواحنا في بوزيسيون دو كوندويت عالية، كهرباء مرتاحة برشا، très bonne insonorisation. عندنا زاده 4 كاميرا اللي يخليونا نتمتعوا بالفيو à 360 دوغري كي نمشيو بالشوية، خاصة في لي مانوفر. حاجة أخرى باهية وتعاون كي نقاريو الكهرباء بقول في لي 4 كاميرا والكاميرا دو ريكول، عندنا لي ريتروفيزور اللي يعرضوا كي نعملوا مارش اريير هكا ما نسوش الخطوة. كيما لي فري 4x4 عندنا هوني بالطبيعة 4 رو موتريس، أما 90% من الوقت القوة الكل تتعدى على العجل التيلينين، دوك يتساق 2 رو موتريس، النتيجة الاستهلاك ينقص والتوني دروب تتحسن. كيسات الصعب والعرمل مثلا نجم نتعداو من المود 2 4 موتريس كي ندوروا المولات هذه بفضل السسبونسيون انديبوندونت، كل عجله نجم تتحرك وحدها من فوق واللوطه على اليمين ولا على اليسار، والتونيو دروت تتحسن كي الطريق يولي خايب شويه، وعندنا اقل فيبراسيون في وسط الكهرباء وما يوقفها شيء، نجم تتعدى في البلايص. من ناحيه الاسوام اللي ماشيين ويغلاو، الدينار اللي هو ماشي ويتيح يحسبوا 209 ملايين الفيرسيون هذه ديزل بوات اوتوماتيك توت اوبسيون ما ينقصها شيء. تنجموا تزيدوا تكتشفوها في لي شوروم سونغيونغ ايتابليسمون زويري امبورتاتور اوفيسيال نتاع الماركه، تزيدوا تكتشفوا زاد الجام سونغيونغ منهم الريكستون فيرسيون اسانس. فوالا حلقتنا نتاع اليوم وفات، ان شاء الله عجبتكم باخر جيل نتاع السونغيونغ ريكستون اللي جربناه هوني في سوسه. انا نعطيكم موعد الجمعه الجايه نفس الوقت نفس القناه pour de nouveaux essais. Salut.